السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا. رجعت لكم هلا بأكلة طيبة كتير بدها تعجبكم. هي عبارة عن مزيج خضروات كتير طيبة. رحنا على مطعم تركي وعجبتنا وحنساوي مثلها هلا نرجيكم شلون بتصير. كتير سهلة ما بدها شيء. هي اسمها قططمة أو إمام بيالدي أو مسقعة، يعني كل أسماء بتصير. إمام بيالدي عبارة عن باذنجان ينطبخ مع بندورة وبصل وثوم وفليفلة بالفرن بزيت زيتون ولا أطيب منه. إن شاء الله تجربوها وتدعونا عليها. شلون هلا حنساوي؟ مثل ما شايفين بالصورة، عندنا الباذنجانات، عندنا الفليفلة، البصل، البندورة. هلا بالوقت هاد بتقسموا الباذنجانات نصين مثل ما شايفين بالصورة. بنقسم البندورات شقف صغيرة، فليفلة شقف صغيرة إذا بدكم، والبصل شقف صغيرة. بعدين بالوقت هاد بنقسم مثل ما شايفين بالصورة الباذنجانات بالسكينة من جواتها حزوز حزوز هيك، بس ما تفوت لجوا كتير، يعني بنخليها القشرة تبعها صاغ سليم. بنحطها بالفرن مع شوية زيت زيتون من فوق من تحت على 450 فرنهايت لشي حوالي 25 دقيقة. بالوقت هاد بنحمي زيت زيتون، بنحط فيه البصلات وبنحط لهم ملح وفلفل وبهار حسب الرغبة. عنا البندورة بنحطها معها. بالوقت هاد كمان بنحط كمان معلقة رب البندورة، معلقة رب الفليفلة، وإذا بدكم معجون الدجاج كمان بنحطوه مثل معها. هلا طلعنا الباذنجانات من الفرن مثل ما شايفين. بالمعلقة بنقيم اللب تبعها. اللب هذا بنحطه مع البصلات والبندورات على النار. شلون كثير طيب. هلا متى ما استوت البصلات والبندورات بنحطهم بجوات الباذنجانات ونرجعهم على الفرن على 350 فرنهايت لشي 15 دقيقة. طبعا بنحط الصوص معها طبعا مثل ما شايفين. ريحة بتاخذ العقل. استوت بنطالعها لبرا وبنحطها بصحن تقديم وبناكلها، بناكل اصابعنا وراها. ان شاء الله تعجبكم، تدعونا بنزينها مثل ما شايفين بالبقدونس. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.